السلام عليكم. نتمنى هاد لا فيديو هادي تلقاكم في احسن الاحوال. في هاد لا فيديو ان شاء الله غادي نحاول ندير معكم لا كوريكسيون تاع ديكزيرسيس 4 من ليكزام تاع ناسيونال 2017 لا سيسيون دو راتراباج. نبداو على بركه الله. كما كنعرفوا لا بروميير ايتاب في الريكيرونس هي لينيسياليزاسيون ولا الفيريفيكاسيون. دونك هنا بغينا نمونطريو بان هاد لا بروبريتي هادي راها فري بوغ توت ان ابارتيان لان. دونك هنا نقدر ندير لينيسياليزاسيون ولا الفيريفيكاسيون بالنسبه لاي اونتي، ولكن خصني غير نكون عارف شنو هي او تاع داك لونتي. هنايا راه رديت البال راه معطيه او دو زيرو، دونك غنمشي ندير لينيسياليزاسيون بوغ ان ايكال زيرو. دونك قلنا او دو زيرو راه هي 17 و 17 راها سوبيريور ستريكتومون من 16. مزيان. دونك اش نكتبنا الور هاد لا بروبريتي هادي او دي ان سوبيريور ستريكتومون من 16 مالها اي فري بوغ اشنو بوغ ان ايكالا زيرو. مزيان. دونك اش غندير هنا سوا ان غناخد واحد الان نونتيي مالو غادي نفيكسيوه. مزيان. سيبوزون كو غنحاول هادشي اللي بغيت نمونطري هنايا نحاول نسيبوزيه راه فري بالنسبه لهاد الان اللي خدينا اللي فيكسيناه. سيبوزون كو او دو ان راه سوبيريور ستريكتومون من 6. واشنو خصني نمونطري؟ خصني نمونطري بان هاد لا بروبريتي راها غيست فغي بوغ ان ايكالا ان بلس 1. et montrons que غتمشي ترجع هنا فين ما لقيتي ان غادي ترومبلاسيها باش ب ان بلس 1. مزيان. قلنا هادي عندي الحق نستعملها علاش؟ لان سيبوزيتها بان راه فري. يلا شوفوا معايا هنا غنمشيوها بلونكادرومون. عندي او دو ان عندي واحد لا بروبريتي ولا واحد الكونديسيون على او دو ان. اشنو خصني باش نلقى او دو ان بلس 1؟ غادي نمشي هاد او لي ان هادي غادي نملتيبليوها في 1 sur 4 وغناجوتيو عليها 12. دونك اول حاجه اش غندير غادي نملتيبلي هاد او لي ان في شحال؟ في 1 sur 4. ها هي ضربت في 1 sur 4 ما غيرتش الوضع. علاش؟ لان 1 sur 4 راه اذا غير ستريكتومون بوزيتيف. وهذه شحال عطاتينا؟ راه هي 4. اشنو باقي خصني باش نلقى اي دو ان بلس 1؟ خصني ناجوتي هنا 12. وإلا اجوتيت هنا غناجوتي هنا 12 غنخلي لوردر ما غاديش نغيرو. دونك 4 بلس 12 راه هي 6. وشنا هي هادي؟ راه هي او دو ان بلس 1. دونك انا مونطريت هادي. اش بقى لنا؟ ليطاب الاخرانيه هي تاع الكونكليزيون. نقدروا نكتبوا alors d'après le principe تاع الريكيرونس دو ريكيرونس اون. دونك غندير انا هنايا غنحاول نلخص بار سويت غنكتب بان او دو ان راه سوبيريور ستريكتومون من 16 هادشي بوغ توت ان انونتيي ناتوريل. ندوز للبتيت بي. في لا كيسيون بتيت بي قالوا لنا مونطري كو لا سويت او دو ان راه ديكرواسون ومن بعد اي اون ديدوير كو لي كونفيرجونت. نبداو بديك البارتي الاولى نحاولوا نمونطريو بان او لي ان راها ديكرواسونت. قبل ما نبدا غادي نخدم بان خصني نديفيني هذيك ان ابارتي لين. دونك سوا ان انونتيي ناتوريل. مزيان. دونك هنا باش نشوف باش نمونطري بان او دو ان راه ديكرواسونت نحاول نشوف لو سين تاع او دو ان بلس 1 موا او دو ان. دونك قلنا
U du n plus 1 moins U du n. بويسكو قالوا لي تما دي كرواسونت دونك بويسكو درت U du n plus 1 moins U du n خصني نلقى هادشي راه نيجاتيف. غادي نمشي نرومبلاسي U du n plus 1 بداكشي اللي كتساوي موا. دابا هادي شناهي؟ هادي هي U du n plus 1 عاد غندير موا U du n. مزيان. شنو غندير هنايا؟ هنا خصني نشوف لو سين ياك اش غادي ندير. نحاول نرجع لو دينوميناتور كومان. شنو هو الدينوميناتور هنا؟ هو 4. دونك غنحاول هنا نملتيبلي في 4 وهنا في 4. دونك عطينا U du n 12 fois 4 راه هي 48. هنا غتعطينا 4 U li n كلشي على 4. هنا موان 4 U li n بلس U li n راه هي موان 3 U li n. هادشي كامل على 4. نخليو هادشي ونا اشنو مونطرينا في بتيت ا بان بوغ توت ان ابارتي لان U du n مالها راه سيبيريور ستريكتومون من 16. دونك غنحاول نشوف هاد 4 راها ستريكتومون بوزيتيف. بقى ليا غير نشوف هادشي هذا بويسكو قالوا لي تما دي كرواسونت وانا داير هنا U du n plus 1 moins U du n. دونك خصني نلقى هادشي خصني نلقاه نيجاتيف. علاش قلت نيجاتيف؟ لان قالوا لي غير دي كرواسونت ما قالوش لي ستريكتومون. دونك يكفي انني نلقاه غير نيجاتيف بلا ستريكتومون. دونك شنو غندير هنا؟ غادي نملتيبلي في موان 3. درت ملتيبليكاسيون في واحد الغيال اللي ستريكتومون نيجاتيف. دونك خصني نغير لوردر. مزيان. وغتعطينا هنا 3 فوا 16 راه هي موان 48. شنو عندي هنا؟ عندي بلس 48. دونك هادي غنرجع لهنا. دونك عطينا 48 موان 3 U li n. هادي رجعتها للجي غتبقى لي هنا انفيريور ستريكتومون من 0 بمعنى اخر راه ستريكتومون نيجاتيف. اشنو باقي خصني باش نوصل هادشي؟ غادي نديفيزي هنا على 4 وهنا على 4. ما غاديش نغير لوردر. علاش؟ لان ديفيزيت على واحد النومبر اللي ستريكتومون بوزيتيف. وشنو هو هادشي؟ راه هو هاد لا ديفيرونس هذا. دونك U du n plus 1 moins U du n كيفاش لقيناه؟ هو هادشي لقيناه ستريكتومون نيجاتيف. هادشي بوغ توت ان ابارتي ل n. علاش؟ لان هادشي كامل اللي درت راه بوغ توت ان كيف ما بغا يكون ان ابارتي ل n. دونك اشنو؟ دونك لا سويت U du n مالها اي في الحقيقه هنايا راه لقيت هادشي ستريكتومون نيجاتيف. دونك راه نقدر نقول بان لا سويت راها ستريكتومون ديكرواسونت. و الا كانت ستريكتومون ديكرواسونت الور غادي تكون ديكرواسونت. الا كانت عندك ستريكتومون تقدر تحيدها. ولكن الا ما كانش عندك ماشي بالضروره عندك الحق تزيدها. مزيان. قالوا لنا تما ونديرو كويلي كونفيرجونت. دونك عندنا لا سويت U du n كي دايره راه هادي كرواسونت. و دابري هاد لا بروبريتي هادي نقدروا نقولوا بان راها مينوري بار 16. دونك غادي تكون كونفيرجونت دابري لو تيوريم دو لا كونفيرجونس مونوتون. واشنو اخر عندي لا سويت U li n ديكرواسونت مير اخر اي مينوري بار 16. هادشي اللي مكتوب هنا بوغ توت ان ابارتي ل U du n راه سيبيريور ستريكتومون من 16. هذا هو لا ديفينيسيون تاع نقدر نقول بان لا سويت U du n راها مينوري بار 16. دونك دابخي واخا نرجع للتيوريم باش تبان لكم هادشي. التيوريم اللي غادي نابليكي هي هادي توت سويت دي كرواسونت مينوري دونك راه غادي تكون كونفيرجونت. وكاينه واحده اخرى هي توت سويت كرواسونت ماجوري غادي تكون كونفيرجونت. دابا في هذه الحاله عندي في هذه الحاله عندي سويت دي كرواسونت
au minoré. Donc غادي تكون convergente. Donc d'après le théorème de la convergence, هذيك التيوريم سميتها théorème de la convergence monotone. U du n مالها est convergente. مزيان ندوز معكم دابا لا دوزيام كيستيون. لا دوزيام كيستيون عطاونا تما soit v de n la suite numérique telle que. Donc pour tout n ou la soit n à partir de n, on a v de n la suite le terme général تاعها هو مديفيني بحال هكا u de n moins 16. هادشي pour tout n à partir de n. Petit a, la question petit a. قالوا لنا montrer que la suite v de n est une suite géométrique. définition تاع suite géométrique هو هذا. دونك باش نقول بان واحد السويت راه جيومتريك خصني نلقى كتفيريفي هادشي بوغ توت ان ابارتي لان. دونك هنا سوا ان ابارتي لان غنبداو معايا لهنا. غير هنا عندي لا سويت سميتها اي دو ان، هنايا عندي لا سويت سميتها في دو ان. دونك باش نقول بان هاد لا سويت في دو ان راها جيومتريك خصني نلقاها كتكتب على شكل، خصني نلقى بان في دو ان بلس 1 كتساوي شي نومبر غيال انديبوندون دو ان ما تكونش في ان فوا في دو ان. هذاك الكيو من بعد غنسميوه هو لا ريزون تاع لا سويت في دو ان. دونك اون في دو ان بلس 1 مزيان. دونك في دو ان بلس 1 شنو كتساوي؟ غنمشي هنايا في انا شنو هو الفرق هنايا؟ هنا كاينه ان وهنا كاينه ان بلس 1. دونك غنمشي فيما لقيت ان غادي نرومبلاسيها ب ان بلس 1. دونك غادي نلقى هي يو دو ان بلس 1 موان 6. مزيان غادي نمشي نرومبلاسي يو دو ان بلس 1 داكشي اللي كتساوي يو دو ان بلس 1 راه هي هاد. هذه هي يو دو ان بلس 1 ولكن ما تنساوش هنا راه نقصنا هاد سي زاد. دونك 12 موان 16 راه هي موان 4. نحاول نرجع الدينوميناتور كوما. دوك عطاتينا هي يو دو ان موان 16 لو تو على 4. نستعمل الكتابة هذه A على B راه نقدر نكتبها هي 1 sur B fois A. دوك هي 1 sur 4 fois U du N moins 16. شنو هي U du N moins 16؟ راه هي V du N. دوك شنو لقيت هنايا؟ لقيت بأن V du N plus 1 V du N plus 1 كتساوي واحد لو نومبر غيال نقدر نسميه كيو فوا في دو ان. دونك اش غنقول على لا سويت في دو ان؟ راها سويت جيومتريك دابري هاد لا ديفينيسيون اللي كاينه هنا. هاد 1 سور 4 هو سا ريزون. مزيان شوفوا اشنو هو لو تيرم جينيرال هو هذا. الا كانت عندي شي سويت جيومتريك لو تيرم جينيرال تاعها راه غيكون كيتكتب على هاد الشكل هذا. وبالنسبه لا سوم تاع لي تيرم سكسيسيف اشنو كيساوي؟ وإلا كانت اريثميتيك هذا هو لا ديفينيسيون، هذا هو لو تيرم جينيرال وهذا هو لا سوم تاع لي تيرم سكسيسيف دون سويت اريثميتيك. مزيان قالنا تما اون ديديور كو بوغ توت ان ابارتيان ان يو دو ان. معنى اخر قالوا لنا تما بحال قالوا لنا دوني يو دو ان اون فونكسيون دو ان. دونك انا شنو خصني نكتب هنايا؟
alors V de n est une suite géométrique de raisons 1 sur 4. نمشي معكم دابا لبتيت بي. بتيت بي قالوا لنا اول حاجه باش غنبدا سوا ان بارتي الان. علاش؟ لان غنستعمل هاد الان خصني نديفيني فين كاين مزيان. اون سي كو دونك هنا باش نلقى U de n en fonction de n, إلا رديتو البال هنايا راه عندي U de n en fonction de V de n. دونك باش نلقى U de n en fonction de n يكفي أنني نلقى V de n en fonction de n. وهاد V de n راه نقدر نلقاها دابري هادشي اللي درنا هنايا. دابا غير عندي لا سويت هنا فهاد لا بروبريتي سميتها U، حيت عندي هنا U une suite géométrique. دابا شنو عندي V est une suite géométrique. Donc, غادي تكون V de n est égal U ou la V de P fois sa raison اللي هو 1 sur 4 هو هادي، حيت هاد لا سويت V de n راه une suite géométrique. هذا هو sa raison. على بيسونس شوف عندي هنا، عندي الأساس ولا sa raison à la puissance n moins p. n moins p. مزيان. علاش؟ نقدر نكتب هنا car V de n est une suite géométrique de raison. نقدر نكتب نسميه Q تيقال 1 sur 4. مزيان. دابا هنايا الا رديتو البال هنايا في ليكزرسيس كاينه هنا غير ان ما كايناش بي. دونك ديك بي خصنا نعوض بشي حاجه. غنمشي نعوض بي بزيرو. دونك بور بي ايكال ا زيرو اون تروف كو غنمشي لهنا وغنعطي لان زيرو. دونك غادي نلقى بان في دو ان هادشي راه بور توت ان بارتي لان تيغال ا في دو زيرو فوا 1 سور 4 على بيسونس ان موان زيرو اللي هي ان. بقى ليا دابا الكالكول تاع في دو زيرو. في دو زيرو راه عندي في دو ان. دونك غنمشي لهاد الغولاسيون هادي وغادي نرومبلاسي ان باش بزيرو. دونك عطينا هي يو دو زيرو موان 6. عندي هنا البرودوي دونك خصني ندير لي بارونتيز fois 1 sur 4 à la puissance n. اشنا هي E دي 0 راه هي 17. دونك 17 موان 16 راه هي 1. دونك غتعطينا 1 هادي كاملة راه كتساوي 1. دونك 1 فوا هادشي راه هو داكشي نيت. دونك هادي هي في دو ان. قلنا دابا شنو عندي في دو ان يتيغال شنو يتيغال يو دو ان موان 16. الوغ انا باغي يو دو ان حيت في لا كيسيون قالوا لي اون ديدوير كو يو دو ان. دونك شحال غتكون كتساوي يو دو ان؟ دونك الا بغيت يو دو ان غنهز هاد موان 16 غندير لها تجي غتولي هي في دو ان بلس 16. دونك ها هي يو دو ان هاد 16 ها هي وهاد الفيديو انا غنعوضها بداكشي اللي كتساوي. وها انا لقيت داكشي اللي قالوا لي تما اون ديدوير. شنو قالوا لي من بعد؟ بوي ديتيرميني لا ليميت دو لا سويت يو دو ان. بوي ديتيرميني لا ليميت دو لا سويت يو دو ان. On a la limite quand n tend vers plus l'infini تاع e du n est égale هي la limite quand n tend vers plus l'infini. غادي نمشي نرومبلاسي e du n بداكشي اللي كتساوي. لا ليميت شحال غتكون كتساوي؟ غتكون كتساوي هي 6 ونقول علاش. في الحقيقة هي 6 بلس 0 اللي هي 6 ونقول علاش.
هاد لا ليميت هادي غتكون كتساوي زيرو. هانا نقول لكم علاش. شوفوا معايا هاد لا بروبوزيسيون هادي، الا رديتو معايا البال هاد 1 سور 4 على بيسونس ان راه كتكتب على هاد الشكل هذا، راها ليميت دون سويت جيوميتريك كتكتب على هاد الشكل هذا. غير يكفي اننا نعرف انا هنا فاش منقى عندي هنايا. الا رديتو البال هاد 1 سور 4 فاش منقى كاينه هنايا، راه كاينه في هاد الكا الثالثه. دونك بويسكو هنايا عندي هاد الكيو اللي هي 1 سور 4 كومبري اونتر موان زائد 1، دونك غتكون لا ليميت بلوس لانفيني هي زيرو. دونك غتعطينا هنا 0 بلس 6 اللي هي 6. وهنا علاش نقدر ندير هنا اونتر بارونتيز لان 1 سور 4 راه كومبري ستريكتومون اونتر موان 1 و 1. نرجعو ليكزيرسيس تاعنا. نمشيو لا كيسيون بتيت سي. Déterminer la plus petite valeur de l'antinaturel n pour laquelle u de n inférieur strictement من 16,001. هنا لا كيسيون باش بطريقه اخرى بحال قالوا لنا déterminer la plus petite valeur de l'antinaturel n sachant que u de n inférieur strictement. دوك هاد pour laquelle غادي نعتبرها معطى. شنو بقى لي نحدد؟ هي لا بلو بتيت فالور دو لونتي ناتوريل ان. دونك اون اول حاجه غندير سوا ان اونتي ناتوريل. اون غنمشي نبدا من ديك لا كونديسيون اللي قالوا لي تمايا بوغ لاكيل. دونك اون او دو ان انفيريور ستريكتومون من 16,001. هادشي امبليك غادي نمشي نرومبلاسي او دو ان بداكشي اللي كتساوي هو هادشي بلا لا ليميت، هو هادشي اللي كاين هنا هي 16 بلس 1 سور 4 على بيسونس ان مالها انفيريور ستريكتومون من 16,001. غنهز هاد 16 وغندير هاد جي غتولي 16,001 موان 16. دونك غتبقى لنا عندنا 1 سور 4 على بيسونس ان انفيريور ستريكتومون. خلينا نمشي غير بشويه. هنا شحال غتبقى لنا؟ غتبقى لنا هي 0,001. وهذه نقدر نكتبها هي 10 على بيسونس موان 3. مزيان. انا كنقلب على شي كونديسيون كيفيريفي هاد الان هذا. وهاد الان دابا فين محطوط؟ راه محطوط في الاس، محطوط في ليكسبوزون دمايا. دونك خصني شي حاجه اللي تحيد ليا داك الان من ليكسبوزون. ما خصوش يبقى تما في ليكسبوزون، خص يهبط. دونك شنو هي شي فونكسيون اللي ممكن تهبط لي هاد الان باش نلقى شي ايكواسيون على ان. دابا هادي راه ايكواسيون ولكن صعيبه شي شويه، كاين ان في ليكسبوزون. دونك لا فونكسيون راه هي لا فونكسيون لوغاريتم نيبيريان، هي الالين. دونك غادي نابلي غادي ندخل الالين على هاد لينيغاليتي، غندخل الالين هنا والالين هنا. واش غادي نغير لوردر؟ لا. دونك غادي ندخل الالين هنا وغندخل الالين هنا وما غاديش نغير لوردر. علاش؟ لان لا فونكسيون الين راها ستريكتومون كرواسونت. دونك عطيني الالين تاع شنو؟ تاع 1 سور 4 لو تو لا بيسونس ان. هادشي كامل انفيريور مناش؟ من الالين تاع 10 على بيسونس موان 3. هادشي دابخي واحد لا بروبريتي تاع الالين تاع اكس على بيسونس ان. غير بعدا قبل ما ندخل بعدا الالين راه هادشي خص يكون ستريكتومون بوزيتيف. هادشي راه ستريكتومون بوزيتيف، داكشي علاش عندي الحق نابليكي الالين. دونك الالين تاع اكس على بيسونس ان علما انه لا ساشون كو داك الاكس ستريكتومون بوزيتيف هي شحال؟ هي ان الين دو اكس. دونك هادي غتعطينا هي ان
فوا إلين تاع 1 سور 4 انفيرور، وهذه غتعطينا هي موان 3. هذيك لا بروبريتي اللي ابليكيتينا غنعاود نابليكي هنا، هي موان 3 إلين دو 10. هذاك ليكسبوزون كيهبط مزيان. دوكا هو هذاك الان هبط، دونك غتهبط لهاد الان وغندير هنا موان 3 واخا قبل. دونك هنايا بغيت شي كونديسيون على ان، دونك خصني نحيد هاد إلين 1 سور 4. دونك غادي نديفيزي هنا على الإلين تاع 1 سور 4 وغنديفيزي حتى هنا. قبل بعدا شوفوا شنو غندير. هاد إلين تاع 1 سور 4 الإلين تاع 1 سور إكس، ساشون كو هاد الإكس هذا ستريكتومون بوزيتيف، راه هي موان إلين دو إكس. دوك غتعطينا هنا موان ان إلين دو 4. مزيان. غتمشي الموا مع الموا، ولكن اشنو درت الا بغيت نحيد هاد الموا مع الموا؟ بمعنى اخر راه ضربت هاد لينيكاليتي كامله في موانزا. دونك الا بغيتي تحيد هاد الموا مع هاد الموا راه خصك تقلب لوردر. هنا الا بغيت نحيد هاد الموا اش غندير؟ غاني ملتيبلي هنا في موانزا وهنا في موانزا، وكي داير داك لو نومبر غير الموانزا راه ستريكتومون نيجاتيف. دونك خصني نغير لوردر. دونك عطينا ان إلين دو 4 سوبيريور ستريكتومون من 3 إلين دو 10. مزيان. دونك الا بغيت نحيد هاد الإلين دو 4، دونك غندير ان إلين دو 4 غادي نديفيزي على إلين دو 4. ولكن ردوا معايا البال عافاكم، هنا ديفيزيت على الإلين دو 4، واش غنغير لوردر ولا لا؟ ما غاديش نغير لوردر. علاش؟ لان الإلين دو 4 راه ايتان نومبر ولا ايتان غيال ستريكتومون بوزيتيف، ستريكتومون بوزيتيف. دونك ما غاديش نغير لوردر. ولكن كون جيت هنا من الاول وبغيت نديفيزي على هادشي، هادي بغيت ندير هادشي، راه خصك تغير لوردر. علاش؟ لان الإلين تاع 1 سور 4 راه ايتان غيال ستريكتومون نيجاتيف. هنا 1 سور 4 راه كومبري اونتر 0 و 1، دونك الإلين تاعو راه غتكون نيجاتيف. وهنا 4 ما غاديش نغير لوردر. علاش؟ لان 4 راه سوبيريور ستريكتومون من 1. الإلين من 1 بلس لانفيني راه كتكون بوزيتيف ستريكتومون بوزيتيف، ومن 0 ل 1 لانترفال اوفير كتكون ستريكتومون نيجاتيف. دوك غتمشي هادي مع هادي غتعطينا هي ان سوبيريور ستريكتومون مناش من 3 إلين دو 10 على 4. غنمشي نحسب هادشي تقريبا شحال كيساوي. سمحوا لي عافاكم. دونك عندي تما 3 إلين دو 10 سور، هنا عافاكم ماشي 4 مي إلين دو 4 سور إلين دو 4 تيكال. دونك هادشي راه كيساوي تقريبا 4.98. ودونك اشنا هو هنا؟ ما تنساوش لا كيسيون راه هي كنقلبوا على لا بلو بتيت فالور دو لونتي ناتوريل، كنقلبوا على اصغر قيمه اللي كتفيريفي لنا هادشي، على اصغر قيمه تاع ان، اصغر قيمه. ولكن ردوا باش شنو هو لا كونديسيون على ان؟ هو يكون نونتي ناتوريل. دابا شنو هو اصغر اونتي ناتوريل اللي سيبيريور من هاد لو نومبر هذا؟ اصغرهم هو 5. دونك le plus ou la plus petite valeur de n cherché اللي كنقلبوا عليه ما كاينش لابوستروف اشنو هو اي ان ايكالا 5. ما عرفتوش فهمتوا لا كيسيون ولا لا؟ كنقلبوا على اصغر قيمه تاع ان اللي كتفيريفي هادشي اللي مسيليكسيوني هنا. اشنا هي اصغر قيمه اللي كبر من 4.8؟ اصغر قيمه. ولكن ما تنساوش هاد ان هذا راهي تان نونتي ناتوريل.
اشنا هو أصغر عدد كبر من 4 فاصلة أصغر عدد صحيح طبيعي هو 5. نتمنى هادشي يكون واضح ومفهوم. الا باغي نخدموا لي زيكزرسيس ها هما هنا. والله يعاونكم، تهلاو في راسكم.